السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس بخير هانيين ان شاء الله. اليوم جبت لكم وصفه طبيعيه، عصير طبيعي من اللفت. هو صحي خصوصا في هذا الوقت دابا بالنسبه للكبار والصغار. الحساسيه، العطيس، السعال بصفه عامه، الكحبه، الحراره، السخانه، الحلاقم، خصوصا الدراري الصغار دابا اللي ما كتعرفوش اش ديروا ليهم. كتحيروا وملي كتشدوا السخانه كتوليو تالفين، ما كتعرفوا ما ديروا. عندكم اللفت في الدار رخيص، درهم 30 ريال الكيلو. غادي تكونوا حاطينه تشري، ديروا معاه الحليب نص يطرو مع 5 لفتات ولا 4 دانون منسم كيف ما كان النوع ديالو، بالتوت، بالرمان، بانان، اي نوع ديال دانون. غادي تزيدوا عليه يا اما السكر او العسل. الا ما كانش عندكم العسل غديروا غير السكر باش ديروا حلو. هو صحي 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 بزاف ومفيد. غادي يحيد لكم السخانه للدراري الصغار، حتى الكبار حتى هما. والدراري الصغار الا ما كانوش كيبغيوه غادي ديروا ليه التنسيم باش ما يعرفوش، يا اما تزيدوا معاه بنانه او لا اي حاجه باش ما يعيقوش به. ضروري غادي ان شاء الله غادي نطحنوا، غادي نوريكم الطريقه كدير. ها هو العصير دابا من بعد ما طحناه زيناه بالفريز، كيجي خاتر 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 وزوين. جربوا ان شاء الله غادي يعجبكم. هو مفيد وصحي الدراري الصغار والكبار. ان شاء الله تعجبكم الطريقه، الوصفه سهله. وردوا عليا الخبار، وما تنساوش ديروا اشتراك في القناه ومشاركه هذا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم والعائلات ديالكم. الناس اللي عندهم دابا في هذه المنزله يجربوها، وان شاء الله غادي يكون بالخير. وديروا لايك للقناه، وان شاء الله نتمنى يعجبكم بزاف. هو راه خاطر وزوين انا عجبني وفادني بالمعقول. الكحبه ما كاش كتخليني الناس نهائيا، والحمد لله دابا هاد الطريقه بخير وعلى خير. دابا راه نقصت الحمد لله، وان شاء الله تتوما تعجبكم وتفيدكم.